عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي طلبة الصف الثاني الثانوي، أهلا ومرحبا بكم. بإذن الله في حلقة النهاردة هنتكلم عن تدرج الصفات القاعدية والحامضية في الجدول الدوري. هنتكلم عن الصيغة العامة للأكاسيد الحامضية والقاعدية والمترددة. إمتى الأكسيد يبقى حمضي، إمتى يبقى قاعدي، إمتى يبقى متردد. أيضا في حلقة النهاردة هنتعرف إزاي نحسب أو نقيس قوة الأحماض الأكسجينية. ركز مع بعض على السبورة. طبعا الصفات القاعدية والحامضية في الجدول الدوري احنا تكملة للحلقة اللي فاتت. الحلقة اللي فاتت احنا شرحنا فيها الأكاسيد القاعدية والحامضية والمترددة. هناخد النهاردة تدرج الصفات القاعدية والحامضية. التدرج أول حاجة يا شباب في المجموعات الرئيسية. بصوا معانا، في مجموعة بدايتها فلز زي المجموعة 1A، ودي الصفة الفلزية. احنا عارفين الصفة الفلزية تزيد بزيادة العدد الذري. اللي بينطبق على الصفة الفلزية ينطبق على الأكاسيد القاعدية، لأن الفلز أكسيد قاعدي. فالصفة الفلزية هنا بتزيد، أيضا تزداد الصفة القاعدية في المركبات الأكسجينية بزيادة العدد الذري. يبقى المجموعة اللي بتبدأ بفلز الصفة القاعدية بتزيد، تزداد الصفة القاعدية بزيادة العدد الذري. طيب المجموعة اللي بتبدأ بلا فلز زي المجموعة 7A برضو تزداد الصفة الحامضية بزيادة العدد الذري. يبقى إذا المجموعة اللي بدايتها فلز الصفة القاعدية بتزيد، المجموعة اللي بدايتها لا فلز الصفة الحامضية بتزيد. يبقى إذا هنا يا شباب تزداد الصفة الحامضية بزيادة العدد الذري. طيب هناخد مثال على المجموعات، ولتكن عناصر المجموعة 7A. تعالوا نشوف كده مع بعض يا شباب. 7A اللي هي عبارة عن فلور، كلور، بروم، يود. بصوا معانا، ايه السبب ان الصفة الحامضية هنا بتزيد؟ اولا كلنا عارفين ان الفلور اصغر الذرات حجما، بعد كده الكلور، بعد كده بروم، خلي بالك الحجم بيكبر، بعد كده اليود. طيب لو العناصر دي عملنا رابطه بينها وبين الهيدروجين الحجم بيزيد في عناصر المجموعه 7A. طيب لو عملنا رابطه بين العنصر والهيدروجين يبقى عملنا احماض هالوجينيه. كل ما بننزل لتحت كل ما الرابطه بتزيد. اهو الرابطه بتطول، خلي بالكم كل ما الرابطه تطول كل ما تبقى ضعيفه. طيب لو ال HF نزلناه في الميه وال HI نزلناه في الميه، مين هيسيب ال H بسرعه؟ اكيد ال HI، لان الرابطه هنا ضعيفه. طيب ال HI الهيدروجين طلع منه بسهوله، يبقى ده حمض قوي. الحمض القوي هو اللي بيطلع ال H. طب هنا ال H مش هتطلع بسهوله، بصعوبه جدا، يبقى ده حمض ضعيف. يبقى اذا تزداد الصفة الحامضية في المركبات الهيدروجينية لعناصر ال 7A بزيادة العدد الذري. كل ما ننزل تحت كل ما الصفة الحامضية بتزيد. يعني أقوى الأحماض الهيدروجينية HI ثم HCl ثم HCl ثم HF. طب ليه؟ لأن كل ما بننزل تحت يعني بزيادة العدد الذري يزداد الحجم الذري، فيقل جذب النواة للهيدروجين فيسهل فصلها عند الذوبان في الماء. دي بالنسبة للأحماض الهالوجينية. طيب لو جاب لي 4 أحماض هالوجينية يا شباب وعايزين نرتبهم تصاعديا
حسب القوة. اتش اي نرتبهم اتش اف، اتش سي ال، اتش بي ار. طيب تصاعديا يعني من الصغير للكبير، يبقى اضعافهم اتش اف ثم اتش سي ال وبعد كده اتش بي ار وبعد كده اقواهم هو الاتش اي يديد الهيدروجين. يبقى اذا في المجموعه سي ان اي كل ما يزيد العدد الذري كل ما حجم الذره يزيد كل ما الهيدروجين يسهل فصله او يسهل تحلله. طيب دي بالنسبه لعناصر المجموعه سي ان اي. طيب تعال نشوف في الدورات الافقيه وضع الخاصيه القاعديه والحامضيه في الدوره. بصوا معانا في الدوره الصفه القاعديه تقل والصفه الحامضيه تزيد. خلي بالك في بدايه الدوره اكسيد قاعدي قوي، بعد كده اكسيد قاعدي ضعيف، بعد كده اكسيد متردد، بعد كده اكسيد حمض ضعيف، اكسيد حمض قوي. يبقى اللي احنا شايفينه ان الصفه القاعديه تقل، الصفه الحامضيه تزيد، الكلام ده في الدوره الافقيه. ودي بالنسبه لتدرج الاكاسيد القاعديه والحامضيه في الجدول الدوري. طيب تعال نشوف الصيغه العامه للاحماض الاكسجينيه او الصيغه العامه للاكاسيد القاعديه والاكاسيد الحامضيه والاكاسيد المتردده. الجزئيه دي موضع امتحان بالنظام الجديد وهنبدا نتعرف على اسئله تيجي ازاي بالنظام الجديد فيها. ركزوا شباب معايا. الصيغه العامه للاكاسيد الحامضيه والقاعديه والمتردده. بصوا يا شباب الصيغه العامه MOH. الام دي العنصر، والعنصر ده ممكن يبقى فلز ممكن يبقى لا فلز. طيب بنعملها بطريقه مثلث جميل كده بحيث نعرف امتى يبقى حمض وامتى يبقى قاعدي وامتى يبقى متردد. ادي الام راس المثلث، هنا الاو وهنا الاتش. الام هنا موجب، الهيدروجين موجب، الاكسجين سالب. يبقى بين الاكسجين والام في تجاذب، بين الاكسجين والاتش في تجاذب، بين الاتش والام في تنافر. طيب في 3 حالات للشكل اللي قدامي ده. اول حاله متى تتأين كحمض؟ امتى تبقى حمض؟ والله لو قوة جذب الأكسجين للإم أقوى من قوة جذب الأكسجين للإتش. خلي بالكم الأكسجين في النص ماسكة الإم من الناحية دي ماسكة الإتش من الناحية دي، بس لو قوة جذب الأكسجين للإم أشد من جذب الأكسجين للإتش. طيب المركب ده لما ينزل المية مين هيسيب المركب؟ الإتش، لأن الإتش التجاذب بينها وبين الأكسجين ضعيف. يبقى إذا كانت قوة جذب الأو سالب 2 إلى الإم موجب أعلى من جذب الأو سالب 2 إلى الإتش موجب تتأين كحمض. بصوا معايا كده MOH هتدي MO سالب زائد اتش موجب، هنا طلعت حمض. طيب امتى يا مستر تطلع حمض؟ قال لك لو استبدلنا الام دي بلا فلز زي الكلور. يبقى لو حطينا بدل الام دي اي لا فلز خلاص لازم الاتش تطلع.
لان احنا عارفين اكاسيد اللافلزات اكاسيد حمضيه. طب ايه السبب؟ اللافلز حجمه صغير، فهيبقى التجاذب بينه وبين الاو كبير، اكبر من جذب الاو للاتش، يبقى الاتش تنفصل. يبقى متى تتأين كحمض؟ لما الام دي تبقى لافلز. طيب تعال نشوف امتى تتأين كقاعده. ادي الصيغه العامه، ام او اتش موجب موجب سالب، تجاذب تجاذب تنافر. تتأين كقاعده العكس، لو جذب الاو للام اقل من جذب الاو للاتش، الاو هتمسك الاتش بقوه. طب اما المركب ده ينزل الميه، طبعا الام هتنفصل لوحدها والاو اتش مع بعض، المركب ده طلع او اتش يبقى قلوي. يبقى متى تتأين كقاعده؟ اذا كانت قوه جذب الاو سلب 2 الى الام موجب اقل من جذب الاو سلب 2 الى الاتش موجب، ينطلق الاو اتش عند الذوبان في الماء. وهنا تبقى قاعده، نعمل المعادله ام او اتش، الام موجب لوحدها اهي والاو اتش طلعت اهي. يبقى في الحاله دي يا شباب تأينت كقاعده. طيب امتى بقى تبقى قاعده؟ لما نستبدل الام ده الفلز زي البوتاسيوم او الصوديوم. السبب الفلز دايما حجمه كبير، فهيبقى قوه جذبه للاكسجين ضعيف، يبقى قوه جذب الاو للاتش قوي، يبقى الاو والاتش يبقوا مع بعض والفلز ينفصل لوحده. في الحاله دي بتبقى قاعده. طيب امتى تبقى متردده؟ خلاص بقى، متردده لو قوه جذب الاو للام تعادل قوه جذب الاو للاتش. في الحاله دي يبقى قوه الجذب متساويه في الحالتين. في الحاله دي يا شباب ممكن تتأين كحمض او تتأين كقاعده، فبنقول عليها متردد. تمام؟ طيب تعال نشوف بعد كده قوه الاحماض الاكسجينيه. قوه الحمض الاكسجيني، طلع كده ورقه وقلم كده، ابدا بقى الجزئيه دي اكتر جزئيه بتيجي في الامتحان بالنظام الجديد، وهنشوف اسئلتها كلها ان شاء الله. قوه الحمض الاكسجيني تتوقف على عدد ذرات الاكسجين الحره الغير مرتبطه بالهيدروجين. يبقى دي تتوقف على عدد ذرات الاكسجين الحره الغير مرتبطه بالهيدروجين. واحد يقول لي ايه يا مستر الكلام ده احنا مش فاهمين. يعني ايه قوه الحمض الاكسجيني تتوقف على عدد ذرات الاكسجين الحره؟ احنا عايزين نفهم الكلام ده. بصوا كده معايا. اولا قبل ما نخش في التفاصيل، الصيغه العامه للحمض الاكسجيني M O N O H باي M سمول. الN دي عدد ذرات الاكسجين الحر، والM دي عدد ذرات الاكسجين المرتبطه بالهيدروجين. طيب مش هيفهمني الكلام ده الا الامثله. طيب تعال نشوف اول حمض، حمض الارسو سيليكونيك. الارسو سيليكونيك H4 SiO4. طيب تعال نشوف الصيغه العامه بتاعته. الام دي مكانها هنا الاس اي، ادي الاس اي هنجيبها في الاول. عندك كام اتش؟ 4. كام او؟ 4. ال 4 اتش هتاخد ال 4 او، يبقى او اتش باي 4. تمام. قال لا، هنا يا مستر
كل الاكسجين اخذ الهيدروجين، مفيش اكسجين حر، حتى مفيش اكسجين اتكتب هنا اهو. يبقى اذا الان اللي هنا مفيش، صفر، مفيش ذرات اكسجين حره، انما ذرات الاكسجين المرتبطه كام؟ 4. يبقى المرتبطه هنا 4، يعني الام ب4 انما الان بصفر. هنا مفيش ذرات اكسجين حره، يبقى اذا الحمض ده ضعيف لان ذرات الاكسجين الحره بصفر. نشوف مثال تاني عشان نظبط الدنيا. حمض الارسو فسفوريك H3PO4. بصوا يا شباب، الام هنا اللي هي البي فسفور، عندك كام اتش؟ 3، كام او؟ 4. 3 او 3 اتش، تاخد 3 او يفضل او واحده، الاو واحده الفايضه اهي دي حره، انما المرتبط 3 مع 3. يبقى اذا هنا في 1، يبقى الان ب1 انما الام ب3. طب لو قلنا ان على ام يبقى 1 على 3. خلي بالك الحمض متوسط القوه لان في ذره اكسجين حره واحده بس، ده حمض متوسط. طيب مثال تاني، حمض الكبريتيك الرمز بتاعه H2SO4. طيب تعال نشوف الصيغه العامه بتاعته. مكان الام الاس، تمام. عندي 2 اتش و2 او، ال 2 اتش هتاخد 2 او يفضل 2 او، ادي O2 OH باي 2. يبقى الان هنا ب2 والام هنا ب2، يبقى لو بدنا نقسم الان على الام 2 على 2 يعني 1. طيب في حاجه مهمه جدا، يجي يسالك هو الاس اي هنا تكافؤه كام؟ رباعي. الاس اي هنا شفت التكافؤ بتاعه دي رباعي، يعني الاس اي يقع في المجموعه 4A. طيب البي هنا، البي هنا يا شباب تكافؤ ثلاثي، بس البي عنصر لا فلز. طب هيقع في المجموعه انهي؟ 3A ولا 5A؟ لا 5A، معناه انه بيكتسب او يشارك الثلاثه. كل ده كده لا فلزات، كل الاحماض الاكسجينيه احماض لا فلزيه، يعني العنصر ده بيقع يا 4A 5A 6A 7A، تمام؟ طيب ال 5A هيكتسب 3، ادي تكافؤ 3. طيب الاس هنا تكافؤه كام؟ ثنائي. طب يبقى الاس ده بيقع في المجموعه 6A، 6 هيكتسب 2. طيب مثال تاني، حمض البيرو كلوريك HClO4. طبعا الCl هنا مكان الام، ادي العنصر. الاتش هتاخد O يفضل 3O، يبقى O3OH. خلي بالك هنا مفيش ارقام يعني 1، يبقى هنا يا شباب الN ب3 والN ب1. طبعا هنا عدد ذرات الاكسجين الحره 3، يبقى اذا الحمض ده قوي جدا. طيب تكافؤ الCl هنا كده احادي، يعني الCl يقع في المجموعه 7A، يعني اخره B5. دي بالنسبه لحمض البيرو كلوريك. يبقى اذا عرفنا قوه الحمض الاكسجيني بتعتمد على ايه؟ على عدد ذرات الاكسجين الايه؟ الحره. طب ناخد مثال تاني، حمض النيتريك، كله عارف رمزه HNO3. تعالى نطلع الصيغه العامه بتاعته. الN اهي، الH هتاخد O يفضل 2O، يبقى ادي O2 O
اتش. خلاص، هنا في كام ذره اكسجين حره؟ 2. تمام. ذره اكسجين مرتبطه 1. فبرضه الحمض ده بيعتبر من الاحماض القويه. تمام يا شباب. دايما بيجيب لك حمض مثلا صيغه عامه، مش شرط بقى ايه يقول لك ده حمض نيتريك عشان انت عارفه، يروح قايل لك ايه؟ اكس اهو O2 OH باي 2. خلي بالك ده مش هيسألك ده حمض متوسط ولا قوي ولا ضعيف، ده هيقول لك ايه؟ العنصر اكس في هذا المركب. اولا احنا عارفين تكافؤ ثنائي، يعني بيقع في المجموعه 6A، يعني اخره B4. العنصر اكس في هذا المركب ينتهي توزيعه ب مثلا NB3 NB4 NB5 NB2. ها طبعا العنصر اكس ده لا فلز، واحنا قلنا لا فلز من عند 4 5 6 7. طب ده تكافؤ ثنائي يبقى بيقع في المجموعه 6A، واللي بيقع في المجموعه 6A اخره B4، يبقى هنختار البي 4. فاهمه؟ ده السؤال هيجي لي بالطريقه دي في الامتحان، ويوم ما يجي هتيجي لي نقطه واحده تبقى انت فاهمها، مش بيجي اكتر من نقطه في الايه؟ في الاحماض الاكسجينيه. كده وصلنا لنهايه الحلقه ان شاء الله. باذن الله الحلقه القادمه هنتكلم عن اعداد التاكسد، وازاي نحسب عدد تاكسد العنصر سواء في جزيء عنصر او جزيء مركب او مجموعه ذريه. وبعد كده ناخد الاكسده والاختزال، وننتهي من ايه؟ من المنهج. بقينا ان شاء الله حلقتين 2 وننتهي من منهج الصف الثاني الثانوي. بعد كده نبدا في حل كامله للاختبارات من كتاب الامتحان. تمام؟ وبكده يا جماعه احنا انتهينا من حلقه النهارده. نتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.